اركزي اركزي. اليوم ميلا كتير مبسوطة عندها بابا. مبسوطة من الصبح انه طالعة. بس عندنا بابا، عندها بابا اليوم. لصوري الوردة. من الصبح آخذ دوري بالتصوير اليوم. عم تقلدني بالقعدة. حلوة الصور. حبيبتي bye. رايحة الجامعة ميلا. Bye ماما bye. وهون جامعتي. ماما احنا بيوم العطلة بنحب نطلع ونفطر برا الصبح، ناكل صفيحة منعيش أو فلافل. هالمرة حبينا منعيش. ماما طلع ماما هون، طلع طلع ماما. يلا انزلي. رايحة على بيت جدو ميلو. سلمي على جدو روحي. واحد اثنين، يلا قولي واحد اثنين. يلا روحي لعند تيتا كليها وغسلي ايديك. دادا قولي دادا لشوف. ايوه ها دادا. دادا. قولي ما قولي دا دا. بتترك بتروح. بابا. أنا أشوف الدادا. تعي لا تزعلي تعي. ها يا السوفة وأنا يا السوفة. ميلا زعلت لأنه ما أعطيناها اللعبة. تعي أعطيكي لعبة تعي. هلا ما عاد ترضى خلاص. افتحي شوفي الصورة. طلع على الصورة. ايه يلا طلعي صورة جدو ورجيني إياها. وينها؟ وينها؟ يلا امشي نروح على البيت. اليوم خلصنا مشوارنا ورايحين على البيت. يلا انزلي شوي شوي. هاتي هاتي افتحها. إلك هي. مين جاب لك إياها هي؟ مين جاب هي اللعبة؟ أنا. بابا. بابا. روحي بوسي لبابا. Wow حلوة اللعبة. حلوة حلوة. شو هذا؟ قولي حلوة كثير. اللي كتير حلو. حلوة بابا. قولي لبابا كتير حلوة. يسلموا بابا. أنا. أنا هاي مصاصة، حطيها هون واشربي متة. حلوة؟ حلوة كثير. قولي لي حلوة. حلوة كتير كتير. قولي لي حلوة كثير. قولي حلوة كتير. عم تشرب. يلا عزمينا على المتة أنا وبابا. ايه حطي مي ومتة. برافو ميلا، شاطرة ميلا. كتير مبسوطة ميلا باللعبة اليوم. هي تاتا كمان ميلا أكلت تاتا، كلي تاتا. Wow. وهلأ بعد ما رجعنا على البيت وميلا أخذت لعبتها الجديدة، مبسوطة فيها كتير. نقعد نساوي متة ونقعد مع بعض ونلاعب ميلا. اكتبولي انتو شو مشروبكم المفضل؟ هلأ ميلا نامت، دخيل على نوم الهنا. هاي نومة الظهر. إجباري نومة الظهر، وأنا بدي أقوم أعمل غدا. يا حزركن شو الطبخة اليوم؟ وهي الغدا صار جاهز، كبسة وسلطة ولبن. تفضلوا شاركونا الغدا، أهلا وسهلا، صحة وهنا. وهلأ صار المساء وميلا من الصبح حاملة الموبايل وعم تصور فيه. صور عدة المتة. أخذ دوري اليوم. متة، صوري المتة. ماما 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 ماما. هاي ماما، وين ماما؟ وبس هيك يكون خلص فيديو اليوم. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا لايك واشتراك بالقناة، وتكتبوا لي بالتعليقات إذا بتحبوا هيك أنواع من الفيديوهات ولا لا. وهي ميلا بتقلكن باي باي، بحبكن كتير، اكتبوا لي تعليقات حلوة. صحة ميلا.